تصميم النهاردة لشنطة بسيطة قوي، وبساطتها هي سر جمالها. هنشوف بشرح مفصل ازاي نعمل تزايد القاعدة عشان يطلع شكلها مظبوط. هستخدم خيط سلسلة مط، وهنحتاج بكرة واحدة وزنها 200 جرام. سمك الفتلة دي 5 ملي. وهشتغل بإبرة 6 ملي. هعمل عقدة البداية بالشكل ده، وبعدها اشتغل 15 سلسلة. من السلسلة التانية اعمل غرز حشو على حلقة ظهر السلسلة. هنشتغل بالظبط 13 غرزة. ده معناه هيكون فاضل آخر سلسلة. هنشتغل 3 حشو في السلسلة الأخيرة. ونرجع تاني على السلاسل ونشتغل 13 غرزة حشو في الحلقة الخلفية. بنوصل للسلسلة اللي بدأنا بيها الدورة الأولى. نشتغل في السلسلة دي 3 حشو. كده الدورة الأولى خلصت، والغرزة دي هي بداية الدورة التانية. عشان كده لازم نعلمها بماركر. من الدوران للدوران 13 غرزة حشو بالظبط. بعدهم بنوصل لل3 غرز اللي عملناهم في نفس السلسلة. بنعمل فوقهم 3 تزايد، يعني 2 حشو في كل غرزة.
يعني في الدورة التانية الدوران من 6 غرز. بعد كده 13 غرزة حشو، ونكرر ونعمل 3 تزايد في الدوران التاني. ونبدأ الدورة التالتة ب13 غرزة حشو. فوق ال6 غرز هنشتغل واحدة حشو، وتزايد، و2 حشو، وتزايد، وواحدة حشو. بكده الدوران بقى من 8 غرز. تلاتاشر غرزة حشو، ونكرر نفس التزايد في الدوران التاني. نبدأ الدورة الرابعة ونعمل 13 غرزة حشو. فوق ال8 غرز هنشتغل 3 حشو فردي، وتزايد، و3 حشو فردي، وتزايد. بكده ال8 غرز بقوا 10 في الدورة الرابعة. نبدأ الدورة الخامسة،
وعند الدوران هنعمل 4 حشو فردي وتزايد و5 حشو فردي. كده الدوران زاد غرزة واحدة بس في الدورة ال5 وبقى من 11 غرزة. أما الدورة ال6 هنشتغل في الدوران 5 حشو وتزايد و5 حشو. بكده غرز دوران الجنبين هتبقى 12. في الدورة الأولى كان 3، في التانية 6، في التالتة زودنا 2 فكان 8، في الرابعة زودنا 2 يبقى 10، في ال5 زودنا واحدة بس يعني 11، وفي ال6 زودنا واحدة يبقى 12. وعدد الغرز في الدورة بالكامل وصل 50. هكمل بشكل ثابت بعدد 50 غرزة 11 دورة فوق ال6 اللي اشتغلتهم. بحدد الجنبين عشان اثبت الحلقات مع شغل اخر دورة. اخر غرزة هتكون فوق الماركر.
السوستة يفضل إننا نخيطها الأول مع البطانة، وبعد كده نثبت البطانة في الشنطة. بس نخلي الخياطة على حرف السطر التاني مش الأول. لو عجبتكم الشنطة ياريت تحطوا لايك، وشكرا لمتابعتكم.